والسلام عليكم اخواني اخواتي. ودابا هذا هو كاوكاو فول السوداني، هو هذا كما كتشوفوا. هذا حقل دابا ديال سميتو ديال الكاوكاو، وكيمكن هو كيحيدو هاد الشيء اللي الفوق هاد كيبقى يجبدوه تحت الارض ديال تقريبا داك الشكل بحال ديال البطاطا يكون تحت الارض. وكيبانوا لي واحد الخناشي زورق هنا في الطريق كنشوفهم. هذا هو الحقل، معرفتش واش كيبان لكم مزيان، ولكن راه هادشي كنظن هو دابا اللي كيديرو في الاول. ليا بزاف الاراضي دابا ديال الناس غاديين. هذا جهة التازي طريق وزان، كتولي الارض دايرة بحال هكا، عاد كيبقاو يجبدو. دابا كيجيو العيالات كيجبدو كاوكاو. كاينين دوك les serres كيديرو التلفانان وداكشي. كتشوفو كاين داك الموز تبارك الله. راه البنان ولا serre. كاينين الناس دابا راه كيشوفو كاوكاو كما كتشوفو. هو التجهيز دايز من هذا ليكم وهذه لطنجة. وتبارك الله هذا راه كامل كاوكاو هذا اللي كتشوفو هنا. وهذا صافي دابا هادو يمكن راه حصدو الكاوكاو هو اللي شفتوه يمكن تما. غادي تشاهدوا هذه ديال البادية. شوفوا الحياة ديال البادية كيفاش يخدموا في كاوكاو، كيجمعوا. شنو الأطفال كلشي خدام. كلشي خدام دابا، كيبانوا ليا الأطفال وكلشي. كيبقى يجمع في كاوكاو. ها هو دوك الخناشي الزورق كيما كتشوف. راه هاد الحياة البادية دابا عاد كتبان بصح صراحة. انا ما بغيتش نبينهم في وجوههم في الاول، راكم عارفين البادية شوية، ماشي غير البادية، كاينة الخصوصية للإنسان. واخا هكاك راه كيشوف السيارة من اتساع. كدير الفضول ديال الأشخاص. ولكن راه الحياة ديالهم كيما شفتو راه دابا في الوقيته ديال الحصاد هي هادي. ها هو دابا شفتو الكاوكاو اللي شفتو قبيلة وهذا واحد التلاحم، واحد التعاون عجيب. الناس ديال البادية تبارك الله هادشي راه كامل ديال الكاوكاو، وهادي راه وسيلة النقل. هنا الفلاحة ما بين الموز والفول السوداني ولا كاوكاو. أشجار، كاين بعض الأشجار ديال l'avocat. كاين شوية ديال الرعي. الاعدادية هي كتشوفوا اعدادية محمد بن حسن الوزاني. هاد البار اللي كتشوفوه الشي هذا راه هاد البلاط ديال التبن، هذا راه ديال هو ديال الكاوكاو. شوف ديال الكاوكاو هذا، راه شفتو واحد التراكتور كيجي وكيدير هادوك، كيحيد داك التبن، وكنظن هذا هو كاوكاو داير يمكن هنا، الله أعلم. وهادو هما مفرشين، مفرشين في الأرض، سبحان الله العظيم. والله يبارك ليهم، الله يبارك ليهم. هادشي صراحة غزال تبارك الله، أول مرة نشوف هادشي، عجيب. نحاول نهبط نشوف إلا قديت، إلا خلاني، إلا خلاوني، لكن الله أعلم. شنو هو؟ واش الفول ولا الله ما عرفت شنو هو. كاوكاو ولا فول، شنو هو الله أعلم. فهموا شنو هو هذا؟ لي واحد السيد الطرا هذا ماشي الفول، يمكن هذا كيبيعوه سميتو ديال الطرا، وهذا هو الكاوكاو ديال بصح. إلى كاوكاو هذا. السلام عليكم المرضي، بخير خويا؟ الله يحفظك. هاني الحمد لله. واسمح لنا جينا نشوفوا هذا الشيء هذا كي داير، هاد الفلاحة عندكم. مرحبا. الله يحفظك. هاني أول مرة غنشوفوا هاد الكاوكاو هذا، كتبيعوه هنا ولا؟ لا. ديالكم. الله يبارك خويا، الله يبارك. شنو السمية؟ ودابا هذا عاد حيدتوه من الارض. السمية؟ ولا اش يدير ال vidange؟ السلام عليكم، كي داير خويا رمضان؟ بخير، صحيح لاباس شوية. تحيد البارح. هذا دابا ديال البارح. لا ديال البارح. تبارك الله. بسم الله. نذوقو كاوكاو. ذوق. الله يحفظك. قلتي لي السمية خويا والبلاصة؟ سميتي انا؟ انا سعيد، البلاصة الشرارده. الشرارده. جماعة المنصور. وهذاك التبن ديال سميتو هذاك ديال ياك؟ الكاوكاو. هذه قريبة لسيدي علال التازي. سيدي علال التازي قريب. دابا كيتحيد من الارض هكا، سبحان الله العظيم. كيكون عنده التبن. هذاك هو التبن ديالو ياك، فوقاني. كيكون نايل الفوق. وكيتقلع بالتراكتور وكيتنفض وكيتجمع في الخط، كدوز الماكينة كضربو، التبن كيبقى في البلاصة والحبوب الحبوب كيجبدوه باليد ولا لا، بالتراكتور؟ حتى هو بالماكينة. بالتراكتور. حيت شي عيادات كيضربوا كيجبدوا تما كيجمعوا باليد. كاين اللي ما عندوش المحصول كبير. كيضربوا عا باليد كيمرشوا. اللي كتسمى المريش. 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 تبارك الله عليك، قاري شوية. niveau bac. تبارك الله، ما كملتيش. لا، علاش؟ باك، مكمل. مكمل ان شاء الله. باقي. داكشي اللي كاين، الله يسخر. الله يسخر خويا. عندي الباك دي شوية. الله يسعدك. ايوا واش شي مبروك ومسهل، الله الله يرحمك. يبارك فيك. وكي دايرة مع الفلاحة بعدا؟ كيعجبك هاد ال domaine هذا؟ زوين. ودابا هاد ال domaine راه ديال الاجداد، ديال الاسلاف كما كنقولوا. ديال الاسلاف. الله. دابا حنا يلعن. تزدنا لقينا والدينا فلاحه. تبارك الله. بواشهم كانوا فلاحه، وحتى حنا دابا دخلنا هاد غاديين ال domaine. على هاد ال domaine هذا. والحمد لله. اللهم. الفلاح مسكين صغير راه كياكل الدق، ولكن الحمد لله عايش وصافي. الحمد لله. المهم الفلاح كيعيش بالكرامه ديالو هي احسن. اللهم الفلاحة ولا تكون موظف تحت شي. المهم كل واحد وحياته ورزقه كي داير. وداك الشيء اللي كاين هو هاد اللعيبة اللي قلت انا، اختيار ديالي. داكشي اللي كاين، الاختيار ديالك، انت مختار تكون. اللهم تستثمر في الارض ديالك ولا تكون خدام شي واحد نديرك بحال العبيد. سبحان الله العظيم. دابا الخدمة اللي عاد تاكل بيها، خدام باش تاكل وتعيش، راه ماشي خدمة هذيك. انا وجهه النظر ديالي هذيك تسمى عبودية بطريقة عصريه. ماشي حتى هذيك الدرجة الصراحه. كيبان لي أنا. يعني الانسان كيبدل. وجهه النظر ديالي. هاك بالنسبة لك انت. السلام. وعليكم السلام. الوليد هذا؟ لا. وهذا كيف يزرعوها اخي؟ هذا سيدي عليك. كيف يزرع؟ كاوكاو عنده الفترة ديال الزراعة ديالو في شهر 5. شهر 5. شهر 5. والزريعه هي هذه بحال هكا ولا الزريعه كيف؟ بحال هذيك، كتفرق ثاني عاوتاني بالماكينه، عندها مراحل. بحال هذه قلتي لي. بحال هذيك، كاين اللي كتفرق باليد، كاين اللي بالماكينه. ها هي. دابا بحال هذيك. كتحل عاد كتحل، كتحيد القشره. هذه يا سيدي عليك. كاين ثاني، كاين الزراعة العصرية وكاين الزراعة التقليديه. الزراعة العصرية هي اللي كنخطوا لها بالبغال وكنحطوا حبوبه تابع حبوبه بحال ما هكا، وعاد كتغطي بالقباشه. سبحان الله. بحال هكا كتحط، كيكون la distance بيناتهم، المسافة قد هكا. قداك؟ 5 سنتيم تقريبا. تقريبا. وكاين الزراعة العصريه، التراكتور، كاين ال semoir، الاله اللي سميتها ال semoir. كيجي ال semoir، كنكشوا له الزريعه في وسط ال semoir، وكتما غادي كيزرع كيغطيها كامله. هو راسو هذيك اقل جهد واقل تكلفه. وشكون اللي حسن؟ انا وجهه النظر ديالي الزراعة العصرية هي اللي مزيانة. العصريه. كتسهل على بنادم، ولكن ثاني كاين عندها السلبيات. شنو هي؟ السلبيات ديالها اليد العاملة ما كتفينش بشي. يعني دابا عندها اليد العاملة ما إيجابيات وعندها كتسمعش. باش حتى هي يعني الناس هنا يخدموا. عندها السلبيات وعندها الايجابيات. من الايجابيات ديالها كتختصر عليك الوقت، كتختصر عليك الوقت الوقت والتكلفه وكل شيء. والجهد. اما في السلبيات ديالها راه اليد العاملة راه ما كتستافدش، مساكن الدراري اللي جالسة ال chômeurs ما كيصيبوا فين يمشي. يعني دابا الناس هنايا كي زعما كياخذوا بعين الاعتبار هاد القضية هذه ديال دابا يتعاونوا مع الناس اللي اليد العاملة ولا كيفضل هو التكلفه؟ الاختيار. دابا اختيار ديالو، اغلبية اختيار ديالو زراعة عصرية بواسطة الجرار وصافي. ياك الاغلبية دابا؟ اغلبيه. وهاد القضية ديال الجرار جديدة شوية ولا قديمة؟ هي ما جديدة ما قديمه، في المنتصف. راه دابا جينا سيدي اللي كنحطوا لها التاريخ ديالها بالضبط، غتكون بدات هذه القضية في 2012 2010. يعني باقا جديدة شويه، ماشي جديده. باقي الناس يلاه كتشوف الاثار ديالها على كتشوف الاثار على المجتمع. على دابا المجتمع. على المدينه، واش الناس بداو كيهاجروا ولا تضرروا ولا شنو داروا هاد الناس اللي كانوا كيخدموا هنا تقريبا؟ هو الناس اللي كانوا في اليد العاملة اللي كانت كتخدم هنا، ومع الظهور ديال هاد الالات الفلاحيه، كاين الدراري اللي هاجروا، كاين اللي دا وليداتهم مشى كرا في المدينة ولا خدام في البني وداك الشيء. كل واحد ورزقه فين. سبحان الله، يعني الناس تاثروا بهذا الشيء ديال المواكب. اليد العاملة تاثرت بالعصرانه ديال هادشي، بالالات الحديثه. السلام عليكم شريف، كي داير عليك؟ الله يبارك فيك، بخير، صحيحه الوليد؟ لا، واحد السيد دابا هادي واحد الارض عليها نايض واحد النزاع، كيحطوا فيها الناس هنا اللي عنده شي فلاحة كيجيبها يحطها. معليش، ما كاينيش مواليه دابا. قلتي لي هذا هو البال ديال سميتو؟ هذا هو البال ديال الكاوكاو. ديال الكاوكاو. شفتو قبيلة واحد التراكتور غادي وكيحرث. حتى هذا ثاني مرحلة من المراحل ديال، ثاني كتجي الماكينة عندها البريصه، كنقولوا حنا البريصه، كتجي تما غادا فوق الخط. وكتدخل التبن وكتخرجوا لك باله بحال ما هكا، هذه سميتها باله. وهذا الثمن ديالو دابا بحال العادي ولا يكون غلا؟ ولا دابا الثمن ديالو زيد، دابا الثمن ديالو واصل 40 درهم، غلا من الاخر ديال غلا من الاخر ديال الفصه حتى هو ثاني مدير الثمن 50 درهم، ديال الزرع اللي رخيص شوية 25 30 هو اللي رخيص فيهم، هو اللي رخيص فيهم. ودابا حنا ولينا كنعاني، ودابا كان حنا كنستوردوا البال من عند الحوز، كيجي من الحوز، كيجي من الحوز ديال على ود الكسيبه. دابا الحوز ولاش كتجي عندنا دي حنا من عندنا البال من هنايا. دابا حنا بحال اللي غنوليو غندخلوا للمجاعه ديال المواشي، ديال تربيه المواشي. دابا حنا كنا كناخذوا البال من تما من عندهم، كانوا كيجيبوا الكاميون كناخذوه ب 1000 فرنك. دابا حنا ولينا كنبيعوه لهم ب 30 درهم، 25 درهم، وهذا البال ب 40 درهم. ولكن دابا حنا كتجينا مزيان نبيعوه، ومنين تحتاجوه ما كنلقاوهش. دابا بنادم ما كيخممش بالعقل ديالو، كيخمم ماديا، كيخمم معاه في الماديات، اما في الايجابيات لا. دابا الحوز راه تشتي في هذه الفترة الاخيرة، لا متضررين بزاف، متضررين بزاف ياك سي داكشي اللي كاين والله العظيم. هو الناس خصها تشوف هادشي كي داير، والناس ظريفين الله يعمرها دار سبحان الله العظيم. الناس ديال البادية الطبع ديالنا حنا غزالين. كاين شي مناطق شوية اللي قاصحين سبحان الله، ماشي هنا زعما، ماشي في هاد البلاصة. دابا نتوما الناس هنا اللي شفت حنا بدون استثناء الله يعمرها دار، حنا غرباوه الطبع ديالنا بحال هكا. كاين شي مناطق مشيت لهم سبحان الله شوية قضية على حساب الناس، مثلا الجبل ولا شي حاجة كيكونوا شوية قاصحين، ربما كيخافوا ولا شي حاجة، ماشي بحال الناس ديال هنا هاد المنطقة قلتي ليا الشرارده، جماعة المنصور اقليم قنيطره. تبارك الله عليك. وهذا شنو هو هذا السي؟ هذا الشعير دابا راه، هذا الشعير دابا الفترة ديال زراعة الشعير. دابا الشعير ما تبان في الفيديو، ما تبانش عادي، تبان في الفيديو. ايوا وكنشكروك اخي الكريم على حسن الاستقبال والمعلومات هذه. وانت باقي شاب، شحال في عمرك خويا؟ انا في l'âge ديالي 20 عام. 20 سنة تبارك الله، باقي في شاب الدار وغادي نخرج لك اتاي. الله يكبر بك. حسن الاستقبال، ولكن ما كاينش حسن الاستقبال بعدا كبر من هذا والله العظيم. لقيتينا عاد تكتشف كيما كتشوف هذا وسط الخلا، في الخلا الدار. الله يحفظك. باش كيلومتر ولا اكثر ياك. ايوا دابا انت نفعتينا دابا في جميع المراحل ديال تقريبا. راه كاين جوج الانواع. اييه دابا شوف هاد الكاوكاو ومن هاد الكاوكاو. دابا هادو جوج كاوكاوات. دابا هادو جوج، هذا كيتسمى، هاد الكاوكاو كيتسمى الجامبو. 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 ما عرفتش واش المصدر ديالهم من الجابون ولا شنو، المهم هذا كيقولوا ليه الجامبو. الجامبو هذا كوكو الحيمر. الحيمر هذا هو الصغير كيقولوا ليه البلدي. لا المهم حنا المنطقة عندنا كنقولوا له كوكو الحيمر. كوكو الحيمر. التسمية كتختلف من المنطقة لاخرى على حسب المنطقة. هاد كوكو الحيمر كيكون رقيق واحمر من الداخل، اما هذا كيكون برتقالي من الداخل. هاكا كما كتشوف. دابا الفرق بيناتهم ناخذ شي وحده، راهي وحده ديال بلا ما. ودابا هذا غادي ان شاء الله غادي يتنقى ولا كيتباع بحال هكا؟ هذا باقي، هذا باقي ما سالاش من. دابا هذا هو الفرق بيناتهم. الحمر هو هذا اللي رقيق واحمر، وهذا برتقالي. ها كما كتشوف فعلا كاين فرق كبير. هذا باقي عيد. وبالنسبة للاثمنه، الاثمنه ديال هذا دابا واصل 20 درهم قلهاش. 20 كيلو جملة دابا هكا. لا كنديروه في الخيش، كديري في الخنشه، كديري في الخيش وكتدخليه للسوق، وصل 20 درهم. هذا راه وصل 15 درهم. هذا رخص من هذا، رخص من هذا، رخص من الحيمر. حيت هذا في البلاد ما كيعطيش بزاف بلدي مقارنة مع هذا. هذا كنتي زارع خدام. ما يعطيكش، ما يوصلكش ل10 الخنشات. هذا تقريبا يوصل لك ل10 على حساب التهلو. الانتاجيه. المقابله. شو المردوديه على حساب الاسمده اللي كتعطي وعلى حساب التهلو. هذيك المردوديه كتلعب على حساب التهلو ديالك انت. تبان معنا في تبان في بغيتي نبان. واش انت؟ بغيت عاد نسولك عاد. مرحبا. ما عندكش شويه؟ نعطيك شوية ديال الكوكو ديال. والله يكبر بيك، والله العظيم دابا لا لا يخطيك، ولا معليش معليش، مرة اخرى ان شاء الله. انا والله الا التكبيرة ديالكم، وان شاء الله ضروري غنرجع، ضروري غادي نرجع. معليش معليش، والله العظيم اخي. خليه يعطيك واحد. وكي غادي نديروا ليه حنايا؟ خصنا نطيبوهم ولا فين كاين؟ طيبو ساهله، تحيدو القشرة وديه. ولا فين كنشريوه من عند الله يخلف عليك. كيتكال خضر هو؟ كيتكال خضر وطايب. ياك. بالنسبة للمردوديه، قلتي لي بان هذا كيتطلب مراقبة اكثر ديال الحيمر. هذا. وكيعطي انتاجية قل من كيعطي انتاجية قل من هذا. الجابوني قلتي لي. الجامبو. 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 وكانت واحد الماركة قديمة كانوا كيديروها الاسلاف ديالنا، كانت سميتها الهيبي. الهيبي ما بقاتش. هاد الهيبي كيفاش جات هاد الاسم ديال الهيبي؟ هاد الهيبي كان كاوكاو تما غادي طالع وكيدير بحال الشعر كيرخي بحال شي تحليقه ديال شي لاعب. وهذيك ملي شقوا له الاسم ديالو سموه الهيبي. هذيك الماركة ما بقاتش. دايرة بحال راسطه. تقريبا بحال راسطه. انقرضات هاد الماركه. انقرضات، ما بقاتش. علاش ما بقاوش كيديروها؟ خويا انا ما عرفتش السبب. ما عرفت السبب. اما دابا اللي كاين الجانبو وكاين الحيمر هما. ما بقاتش كدور كاع هذيك الماركه؟ لا، ما بقاتش. اطلاقا. اطلاقا، بتاتا. شي واحد زعما يكون عنده شي؟ لا لا. ما كاينش حتى في هذاك البنك ديال الزراعي ديال الاسمده وداك الشيء، ما عندهم؟ لا. حتى هما الكاوكاو نايض. باقي نايض. نشوفوه ضروري باش نكملوا السلسله. باش المتابعين ديالك توريهم كاوكاو وهو نايض. هادو راه المتابعين ديالك، راك انت دابا اللي وريتيهم كلشي. لا يخطيك. القناة ديال زوايا مختلفه، زوايا مختلفه. سبحان الله، هذا التراب هذا دابا شفتو كحل تبارك الله، نقدر نقولوا هو هذا التيرس؟ لا، هذا ماشي التيرس. ماشي التيرس. حنا هاد البلاد كنسميوها الطوب. وهذا دابا كاوكاو. هذا الكاوكاو كيتزقل مع الحسيك وداك الشيء. دابا هذا كاوكاو هنا باقي سميتو باقي ما تهش. لا، ما يشش هذاك، صافي كيبقى تما هذاك كيتزقل مع الحسيك. ياك. هذا صافي كيبقى هذاك تما صافي. وما كينوضش دابا هذا. واخا ينوض كنحيدوه، داك تدير فلاحة اخرى. كتحيدو باش ما دابا المراحل ديال النمو مقارنة هو مع اللوبيا. دابا هو كوكو الجانبو اللي كدير. الجانبو. المردوديه ديالو كبيره، كيدي 6 شهور في الارض. وكوكو الحيمر كدي 3 شهور. مثلا حنا كنا زارعين كاوكاو وغتجي المرحلة الجاية العام الجديد ديال الزراعة نزرعوا اللوبيا. واحد 3 شهور واحد 6 شهور. واحد 3 شهور وواحد 6 شهور. مثلا حنا نديروا اللوبيا واخا ينوضنا كوكو هذاك اللي بقى في الارض نحيدوه. نحيدوه بالعتله، ما نخليوش. ما تخليوش، فهمتك. ياثر على اللوبيا. اذا داك الشيء علاش كديروا بزاف ديال الزراعات في سنة واحدة، كدوروا مثلا جوج زراعات. دابا حنا كنديروا ثلاثة الزراعات، ولاو كيديروا ثلاثة الزراعات. كيديروا اللوبيا. واخا، الله يرحم الوالدين، احنا راجعين. السيد الله يجازيه بخير عطانا. كيديروا اللوبيا، كيحيدوا اللوبيا كيديروا الحيمر، كيحيدوا الحيمر كيزرعوا الشعير. ها هو الشعير كما كتشوف، هذا راه يلاه مزروع، يلاه جاي كينوض. هذا فعاود دابا عاود الكاوكاو، حيدوا الكاوكاو داروا الشعير. داروا الشعير. هذا الكسيبه للمواشي. هذا فقط للمواشي. المواشي ولا بغيتي تخليه يكبر تتحصديه. كيديروا منه داك يولي اعلاف. البندق، كتصاوبوا منه البندق. ما كنصاوبوش منه. ياك ما كاينش اللي كيديروا هنا؟ لا. واجدة. البلبوله. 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 كتقولوا لي انتم البلبوله. البلبوله. دابا هذا هو كاوكاو. دابا هذا هو كاوكاو. كاوكاو هذا. هذا باقي ما ينضج. وعلاش هذا تعطل؟ شفت الاخر. هذا كنسميوه حنا مازوزي. مازوزي. متاخر. ماشي الباكوري. ماشي بكري. بكري. ماشي بكري. بكري هو هذا كاوكاو دابا. هو هذا كاوكاو. ها هو فين كيحطها. اللي ما سبق له عمره ما شاف كاوكاو حنا نوريوه له. ها هو كاوكاو كيف هذا عجيب. هذا دابا هذه كاوكاو. هذه هي كاوكاو. الفول السوداني. الفول السوداني. من السودان. سماوه الفول السوداني. الفول السوداني كاوكاو المصدر ديالو ملي جا نهار الاول من السودان. من السودان. وهي الاولى في الانتاج ديال الفول السوداني. دابا هذه اللي قلتي لي كانت وحده سميتها الهيبي. كان هاد هذا ماشي الهيبي. كانت الشجرة ديالها دايرة بحال الراسطه. بحال الراس. بحال داكشي علاش نسموها الهيبي ما بقاتش. دابا هذا هو الجامب. ودابا الجامبو هذا. الجامب شحال خصو ديال الوقت تقريبا هذا باش هذا تقريبا وجد. هذا واجد دابا خصو غير ينشف. غير ينشف. حتى اللون ديال الخضوريه ما يبقاش تما. كيبقى في العطش. ما كيبقاوش يسقاو كيحبسوا عليه ما سقا حتى كيشرب. ياك شحال تقريبا د الوقت؟ دابا هذا ما بقالوش بزاف. ملي كيحبسوا عليه السقا. كيحبسوا عليه السقا كيكون نضج ولا في هاد صافي حتى كتيبس الورقة الفوق. شي 15 يوم ولا 20 يوم صافي كيتقلع. كيكون ابيض سبحان الله. ابيض تقريبا غادي. دابا هذا خصو يشرب باش يتغير له اللون. نقولوا حنا كيشرب. حيت المصطلحات ديال الفلاحة كاين عندهم واحد المصطلحات خاصة. خاصة داك الشيء. اي تبارك الله عليك. قلنا شي 15 يوم تقريبا عاد كي من هنا شي 15 يوم صافي. وكيجي التراكتور كيحصدو. كيقلعو الموس. كيحيدوها الفوق واقيلا ياك. الموس كيتما غادي بحال هكا كيحسك من التحت. كيجرو هو كيبقى في بلاصتو. وكيبقى في بلاصتو كيخليه في بلاصتو. كيحسك من التحت. من تحت كتبقى بحال هكا. بحال هكا كتطلع الجدره بحال هكا. كتحط هكا كتبقى فوق الارض حتى كتيبس. كتجي اليد العاملة. هاد المرحلة ضروري من اليد العاملة ديال التفضفيض والجميع. كيجمعوا كيديروا خطوط الماكينة. كتجي ماكينة اخرى. كتجي الماكينة ثاني كتما غادا فوق الخط كتضرب كاوكاو. هاد التبن كيطيح في الارض وكاوكاو كيطلع عندها الشبكة الفوق. عندها الشبكة الفوق وصافي. ولا داروه بيديهم. طريقه اليد كيبداو يسوسوه بيديهم. يمرشوه زعما باليديهم بحال هكا. كيدار هاد الطريقة. هذيك الطريقة كانت تقليدية. تقليدية ولكن هذيك خصك اليد العاملة بزاف. والمدة طويلة. ديالك المدة طويلة. مثلا قطار تجلس فيه واحد 4 ايام ولا 5 ايام. باليد التقليدية. باليد التقليدية. اما الماكينة العصرية الماكينة ما تفوتش فيك ساعة ونص. ساعة ونص تبارك الله. هادشي الكوتا كوتا هذا. الكوتا كيطلب الماء بزاف هو ولا قليل؟ بالنسبة للجانبو كيطلب الماء اكثر من الحيمر. ياك. الحيمر كتسقى مرة واحدة في 15 يوم. كتسقى مرة واحدة. والحيمر؟ الحيمر هو اللي كتسقيه مرة في 15. مرة في 15. والجامبو قلتي لي كياكل اكثر. كل سيمانه مرة. كل سيمانه مرة. حتى الحجم ديالو كبر من الاخر هو داكشي. كبر الحجم كبر. داكشي علاش. الله العظيم. الشيء هذا قلتي لي هاد التراب هذا كيشبه التيرس ديال مكناس ولا كيشبه التيرس. مكناس عندها واحد الارض حمراء الحمري. الحمري كتجي فيها البطاطا البطاطا مطيشه الفلفله. حنا هنا تجي البطاطا ولكن حيت كتجي كتصلح مثلا الكاوكاو وداك الشيء هادي ماشي كاوكاو. هذا ماشي هذا كاوكاو. كان كاوكاو دابا هادو هما داك اللي بقى شاط تما. هذاك هو التبن ديال كاوكاو. دابا هاد الارض خليناها ترتاح واحد شوية. كترتاح ضروري. شحال تقريبا كتاخذ ديال الراحة؟ دابا لما كانت تزرع والو ما كنتش تزرع شعيرة تخليها واحد 3 شهور ولا 4. ياك خصك ضروري منين تخليها ترتاح. ولا تقريبا حتى 5 شهور حتى شهر 3 كتبدا الزراعة ديال اللوبيا. تبارك الله. شهر الزراعة 3. اللوبيا. هو كيبدا قلت لي في شهر 5. الجامبو كيبدا في شهر 5. والحمار فيش كيبدا اين شهر؟ بحال. حتى هو شهر 5. ولكن دابا الحمر يتزرع جوج مرات وماشي مشكل، حيت كيوجد على 3 شهور. 3 شهور. على 3 شهور كيوجد الحمر. الحمر. الجامبو 6 شهور. 6 شهور. واخا هكاك الانتاجية ديال الجامبو اكثر من الحمر. اكثر المردوديه كيكون اعلى. واخا هو رخص كاع حتى في الثمن. ارخص في الثمن، اقل منه. داكشي علاش بدلوه سميتو، وراه يكون هذاك الهيبي حتى هو راه نفس القضية تقريبا على ود الانتاجية. الهيبي انا ما حضرتش عليه. انت ما حضرتيش ليه. قلت لك في القدام ديال القديم، الاجداد هما اللي كيعاودوا لنا عليه، قال لك كان واحد الكاوكاو الهيبي. الهيبي. انا ما نحضرش على هذاك الكوكو ما عارفوش. سبحان الله. دابا انا حضرت عليه. وهذا الشيء هذا والله الا مفيد جدا. وهذاك الذرة، هذاك حتى هو الذرة البيض هذيك ولا الذرة العادية زعما؟ البيضاء. هذيك بيضة. ياك ماشي الذرة العادية الصفراء اللي كتباع حتى هي. لا كاين الصفراء هذيك راه الشيء باقا واقفة. تبارك الله. الذرة ثاني بغيتي ديرها علف، بغيتي ديرها حبوب. وهنا كيديروها تقريبا واقيلا على ود العلف، يعني هاد الشعير وداك الشيء كيديروه على ود الكسيبه. كيديروا على ود الكسيبه. البقري وداك الشيء. دابا هاد العام ال sénage. التركية كيضربوها sénage، الناس كتشي البني من الليل. كتشي البني من الليل. هاد العام ما كانش الثمن، الشاري اللي كيشريها يعني كيجيو من بني من الليل الاخرين كاع كيشريو باش ما بغاو. هنا عندنا في الغرب الثمن ما كانش. كاين اللي اضطر انه يدير حبوب ما ضربها ال sénage. شنو هي ال sénage؟ ال sénage هي كتضرب بالعود ديالها، ما كتحيدش غير الكباله والعود. يعني كباله وعود كلشي. كباله والعود. الماكينة ديال الحصاد هذه البريصه، هذه هي اللي كتضرب البال. هذه راه بريصه كتضرب البال. هذه حتى كيسالي ما كتعزلش هذه واقيلا. ما كتعزل ما والو. ياك هذه كديرها البال، هي اللي شفتها في الطريق كدير البال. واش تدي مع شي بالات تخلص بالبال ولا؟ لا ما تخلصش بالبال، كان مكافأة. مكافأة زائد الخلاص. زائد الخلاص. كيسالي كيديروها شي باله ولا كيكون وقود كيعطي زائد داكشي متعارف عليه. والله يكرمك. سبحان الله كي داير الحياة يعني دابا في هاد الوقيته ديال الحصاد وديال كاين شي موسم، كاين شي تقاليد. كاين المواسم ولكن ماشي في هاد المنطقة. عندنا المواسم حنا كنعمروهم ديال القبيلة زعما. لا كان عندنا موسم قديم ولكن ما بقاش كيعمر، ما بقاوش كيعمروهم. اسباب الله اعلم. القبيلة المهم واش ما فهمتش علاش ما بقاوش كيعمروهم. ما بقاش الموسم. كان عندنا موسم واحد اللي معروف كلشي كيعرفو، ولا قبشي حتى اللي ما بقاش كيعمر. حتى هو ما عمر. تقريبا 2014 اما 2016 ما عمر، ما بقاوش يعمروا. صافي تقطعوا هذوك العادات ديال كيكون فيهم السالات، كيكون فيهم الجرائم، كتكون فيهم السرقة. ياك عليها قطعوا حبسوهم. الشيء علاش حبسوه؟ دابا يعمر واحد الموسم قريب من هنا ب 14 كيلومتر سيدي محمد الاحمر. كتمشيو ليه؟ كنمشيو ليه ثاني. ولا هو ديالكم دابا؟ ديال المنطقة اللي قراب كلهم ديالكم. ديال المنطقة ديال القبائل ديالهم. لهم كنبنيو فيهم لمدة 3 ايام ولا 4 ايام. ياك كدي الخيمة، الخزانة ديالكم، الخزانة كديها كدي العائلة وهذا الشيء. وكتجلسوا تمايا كتمشي تخيم فيه تما واحد 3 ايام ولا 4 ايام. سبحان الله. جالس وكيجيو الزوار من بعيد اللي عارفين هذاك الموسم كيجيو، بحال الموسم ديال وزان بزاف الموسم مولاي عبد الله امغار بحال هذاك الشكل. كتمشيو ليهم هذاك مولاي عبد الله امغار ووزان كنمشيو غير ليلة وكنجيو زيارة. ولكن هادو ديال المنطقة كتمشيو كنمشيو كتجلسوا يعني كديروا حتى نتوما الخزانة ديالكم، الذبيحة، العراضه ديالكم. العراضه كانت عندك شي عائلة مثلا في المدينة بعيدة ولا هذيك كتعرض عليها كتقول لها اجيو مرحبا بكم. مرحبا بكم هذه ولا حتى راه هذيك. بحال والتقاليد لما عرفتش عليهم راه يتقلقوا. بصح. تعرض عليهم مرحبا، كتكبر بهم، كتكون الذبيحة، الشوا، اتاي، الخير تبارك الله. ضروري. هادشي ملي كيكون المحصول يعني زوين، وملي كتكون القضية شوية وهي هادشي ديال المواسم راه مابقاوش كيعمروا بزاف، هي بالمحصول ولا بلا محصول كيمشي له بنادم، خص ضروري يمشي ليه. ضروري. غير هو زعما الكرم كيزيد وينقص واقيلا مع سميتو، ولا كيبقى هو هاد المنطقة عندنا الكرم هو الكرم هو زاد المحصول ولا نقص، زاد ولا نقص كيبقى كيما هو. سبحان الله فعلا. اللهم ما عندهاش علاقة بالمحصول ولا هادي. ناس دراوش مساكن عايشين على تبارك الله. كاين التضامن، الاخوة. ها هو هادشي بدا كينقص في هاد الاواني الاخيرة، مابقاش كيما كان التضامن في هاد المناطق، منطقة الغرب كاملة كان التضامن، الاخوة، الجار يمشي عند جارو عادي ياكل عنده. دابا شوية، دابا بحال اللي نفقدوا هادشي. شحال في المية اللي تكون نقصات هنا تقريبا؟ تكون نقصات شي 30%، ولكن 30% ماشي بزاف، ولكن هكاك لاحظناها. مقارنة مع مناطق اخرى راه تقريبا واحد 95%. 95 كاين اللي ما بقاتش، عرفتي ليش؟ حيت ما بقاوش السكان ديال الاصلية ديال القبيلة. كاين اللي ما عرفتش منين جا سكن في القبيلة حيت مرتو خدات الورث هنايا مثلا، وكاين اللي ولاد الاصل وكذا، وراه هادي راه ما تحش بيه من جهته بشي حاجة، ولكن كيوليو ولاد قبائل اخرى كيجيو يعيشوا في القبيلة راه كيدخلوا بثقافة جديدة، كيدخلوا بزاف ديال الحوايج مما يؤدي الى الثقافة ديال القبيلة ما كتبقاش كما هي، كتبقاش هذاك يعني داك l'intimité، ديك هذيك الخصوصية ما كتبقاش. كيدخل عناصر مثلا اجنبيين كيخليو الامور ربما يقدر يكون شي واحد فيه شي بليه شي حاجة كيخسر العلاقة، كيخسر العلاقات، مخدرات مثلا، زعما مخدرات وبزاف ديال الحوايج، ديال الاسباب، بزاف ديال الحوايج، نسوبيه من جهة اخرى. هادشي هو اللي كيفقد هذيك الخاصية ديال داك الشيء ديال المنطقة، ديال الثقافة. ولكن راه مزيان هادشي باقي المباخر، هادشي كبير. هانتوما الاخوان الهدية ديال كريمة، بصح شوفوا الكرام بصح ديال الاخ، ما عطيناك والو. الله يكبر بك. قول لي الاسم الله يخليك. السي سعيد، والسيد اللي عطانا الهدية محمد. السي سعيد، وتبارك الله راه سعيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذا اسم على مسلم، كرمونا الله يكثر خيرهم بوقتهم والمعلومات يعني والهديه كلشي. ناس الله يعمرها دار الصراحة كلهم بدون استثناء. الشيء هذا ما سخيناش الصراحة نمشيو من عندهم هنا والله، ولكن ضروري. مرحبا تا المتتبعين ديالك في اي وقت، مرحبا. الله يكبر بك السي سعيد، بيه. شكرا بزاف والله ما سخينا نمشيو من هنا، ولكن اش غادي نديرو؟ غنحزم لك هذيك باش ياك. واش السي سعيد غادي يزيد يحزم لنا مسكين. شو الحزمة ديال العروبية ديال الفلاحة. الله يعطيك الصحة. انت فخور بكونك فلاح السيدي. فخور بكوني عروبي. الحمد لله، عائلة احسن حاجة. اللهم حيت انا عشت في المدينة وعشت في العروبية، والان باقي كنعيش في المدينة وكنعيش في العروبية. ما بيناتهم بجوج. ما بيناتهم بجوج، ولكن وشكون اللي احسن؟ ولكن انا كتعجبني. شنو كتفضل؟ انا كنفضل العروبية. واش كتفيق على الصوت ديال الدجاج والبقر، كتفيق بكري، كتشم هوا نقية. ماشي هي في المدينة، وفي المدينة سبحان الله كنمشي ما كنفيق حتى ل 11 10 على صوت المحركات، الدخان، الجملوات، بزاف ديال الضجيج. اما هنا في العروبية عندنا كنفيقوا على صوت الدجاج، صوت الوالدين. ايوا ضروري، الله يحفظهم، الله يحفظهم ديك. الله يلا والله باينة مرضي الوالدين اخي سعيد. ايوا الوالدين هما كلشي في الحياة. الله العظيم كلشي اللي كاين، الوالدين هما كلشي في الحياة. رضا الوالدين راه شي حاجة كبيرة. دابا هاد الاله هي اللي هذا اللوح، هذا اللوح كندريو به. هذا اللوح كندريو به. كتبريو به. كندريو. كدريو به. كنلوحوا المحصول بحال هكا باش كيطرشوا الريح الا كانت شي غبرة. هكاك هكاك. تحيد كتخرج. هكاك. الدريه كتكون في العشية كيتقلع الريح. من العصر للور كنقولوا كيتقلع الريح. وكندريو بحال هكا كنحيدو هذيك لا كاين شي غبرة شي حاجة اللي هي كت وهذا الصم هذا واقيلا كديروا به. هذا الصم كنديروه للميكات اللي كنغطيو بها باش ما على الشتاء ولا السمراء. ولكن بنت لي حتى طايره بقر هنايا داك هو كاين هذا دياليش هادي شطابه صلاحه هادي كنصلحوا بها. ثاني كاوكاو كيكون في الدرا كيبقاو العواد فوق كنحيدوه. وشي ال matériel دابا كي داير؟ ادوات تقليدية. عليكم السلام ورحمة الله. اهلا الشريف كي داير؟ بخير لاباس عليك؟ الله يحفظك الله يكبر بك. نسيت كنوليو عائلة وحده. النسوبيه والمصاهره. المصاهرة تبارك الله. هادشي هذا رائع هذا. الناس هادو هنا الله يعمرها دار الصراحة غزالين. شي يعني واخا الفلاحة والقساوه ديال الظروف ولا كي دايرة الظروف هنا شوية مزيانه؟ ها ايوا الله يسخر لكم. امين. زراعات النهار ما كيزرعش كاوكاو. كاع كيما قلت لك في الاول هاد الارض ولا بحال الصونطه. وفينا هما مواليها؟ مواليها خويا باقي منازعين عليها هاد الارض. كاينين ورثه شي حاجة؟ لا ماشي ورثه، كانوا بدلوها مع واحد السيد كانوا قردوا الارض، كنقولوا قردوها كتكون طويلة. شي كلمة اخيرة للمتابعين والشباب اخي سعيد، يعني انت اللي عشتي في المدينة وعشتي في سميتو جيتي تمارس الفلاحة واللي باغي يهاجر او لا، يعني عندك كلمة حره. شنو نقول لك، خصوصا الهجرة السرية نصيحة للشباب. ما صالحاش والله الا ما صالحه بالله. بنادم يجلس حدا والديه يخدم. واش نزيدك واحد النقطة اساسية، اللي راجل في بلادو الشيء اللي راجل في بلادو والله ما يتخص من شي حاجة بالله. سبحان الله. واللي ما خدامش هنا في بلادو وعقالات ومسني الخدمة هي تجي عنده، راه هذاك واخا يمشي لهيه والله الا خدم. اللي راجل في بلادو غيكون راجل في بلاد الناس، اما اللي في بلادو وناعس ومسني الخدمة تجي عنده راه والله الا خدم. هادشي وجهه النظر ديالي انا. بلا ما يمشي يشوه، بلا ما يمشي يشوه راسو ويتم غادي مغرف في الناس والله الا. يعني خصو يكون راجل في بلادو عاد يمشي لبلادات الناس. كاين ما يدار في البادية عمل، كاين ما يدار، كاين ما يدار خصوصا في هاد الاوان الاخيرة ولا ما يدار. الحمد لله. بنادم اللي يقلب على راسو وينوض يخدم وهادي راه كاين ما يدار، راه كاين طرف الخبز. تبارك الله. كاين طرف الخبز، كاين بزاف ديال الاشياء، وكاين اللي مسكين ما عنده حتى خطوة ديال الارض وكياخذ الارض من عند واحد اخر، ماشي شي راجل كبير عايش هنا عنده الارض كياخذها كيبقى يفلحها معاه بالنص. ياك هادو هما الحلول دابا اللي عنده واللي ما عندوش الارض، واللي ما عندوش كلشي عايش، كلشي عنده الحلول، كلشي عنده الحلول. والله الا بنادم راه عايش بخير الحمد لله. وهذاك حنا مكرفسين من واحد الحوايج، ولكن الله غالب ما عندنا ما نديرو. فين ما مشيتي كاين تكرفيس هكا ولا تكرفيس هكا. حنا عندنا هنا في الوقت ديال الصوت كيصوتوا على شي واحد على المنتخبين. المنتخبين حيت هذاك يجي ولا ما يقدرش ولا راجل كبير في الدوار. وشنو هو اللي احسن السي سعيد باش تكون الامور في الانتخابات دابا الجماعية مزيانه؟ شنو هي احسن باش كتنصح؟ بنادم خصو يصوت بالعقل ديالو ماشي بالقلب ديالو. هذاك من عائلتي ولا هذاك، خصك تصوت على شي واحد اللي يستاهل ويخدم القرية، غيدير الطريق، غيدير الطريق، غيدير مستوصف القرب، غيدير يدير دار الشباب. المدرسة ديال القرب كاينه والمستوصف القرب هنا كاين. المستوصف القرب ها هو كاين هنايا في دوار معيزات، بعيد على دوار شراده ب 4 كيلومتر. المدرسة كاينه، المدرسة هي اعدادية، كاين عندهم النقل المدرسي. يلاه كاين النقل المدرسي هو في واحد الحالة الدراري كيقراو من ولاد غماري، كاين واحد الدوار كيقولوا ولاد غماري، اولاد مهدي في جيت البحيرة. النقل كاين جوج نقوله ولا نقل واحد، ونقل في هذه المدرسة والدراري كيمشيو مزاحمين. ايوا المهم احسن من والو، احسن من هي داكشي. احسن من والو. نتمناو يعني تزاد. هي احسن من والو. ولكن يعني ما كرهناش تزاد شي عربات اخرين. يتزادوا شي نقول اخرين، ولكن كلشي عنده الحق في العيش الكريم. علاش اولاد فلان وفلان وفلان ولاد الكبار في البلاد يمشيو مرتاحين transport خاص، وولاد الشعب مساكن يتكرفصوا. ايوا هادشي هذا، هادو الارزاق ديال الله، يعني وربي هو اللي كيفضل، ماشي الله، هو ربي هو اللي كيفضل. ولكن حنا هذوك دابا شنو انا طرقت معاك لهاد النقطة، هاد المنتخبين اللي كنصوتوا عليهم ولا خصهم يهضروا يديروا حلول، ماشي كيخرج شي حاجة يخرجوا نقوله ولا يخرجوا هذا كيصدقوا كيفرقوا الفلوس بيناتهم وكيضمسوا القضية. هذه هي اللي هضرت لك عليها. فهمتك. يعني كاين شوية ديال سميتو قلة التدبير في الجماعات، ياك؟ كاين وبزاف هادشي شي فين نعيشوا فيه مرارا وتكرارا. هادشي هادي فين مشيتي بحال هكا كاين، لا في فرنسا وامريكان وفين كندا. والله العظيم حنا راه ما طالبين شي حاجة اللي مستحيل، حتى ما كنبغيش نطرق لها انا حيت خاطري كيضرني وعندي راه بطبيعة الحال وعندي غير على البلاد ديالي. علاش خصنا ننطلقوا من الحوايج اللي كاينين. كاينين مثلا جوج ديال الكيران، هادشي مزيان احسن من ما كاين والو. ونزيدو عاوتاني ان شاء الله شي كار اخر ولا ثلاثة ولا، ياك؟ عاوتاني نزيدو يحسنوا عاوتاني الانتخابات، يصوتوا على الناس مزيان، كيزيدوا داك الشيء بعد مو. يعني الا ما كناش حنايا غادي نهضروا بواحد الطريقة اللي هي مزيانه، اللي حنا كتعود علينا بالنفع صحيا. مثلا ملي كتكون كتهضر بمنطق، ياك؟ ماشي كتعصب كتمرض كتكره، فهمتي؟ اما الا قلتي الحمد لله على هادشي اللي كاين، يا ربي نزيدو ما اكثر، هذيك انت كترتاح وكيكون كلشي مرتاح. كترتاح حتى هذاك اللي كيدير داك الشيء، درت هادشي وهما كيقولوا ما داير والو، ما يمكنش كيزيد التغيير اللي كيكون كيكون تغيير كما كنقولوا بحال مشيت الفكرون، كيكون تغيير على حساب الامكانيات. اخي سعيد، شي الدولة ديالنا راه فقيرة، راه ماشي بحال اوروبا. حنا ما قلناش يديروا لنا شي حاجة اللي ما فيش فعلا، ولكن حنا مقارنة. دابا انا نطرق معاك، نحط نقاط على الحروف. الجامعة جامعه بن منصور اغنى من الجامعات اللي كاين هنا في الغرب كاملين. اغنى جامعه. خاصك دير واحد البحث دابا من مور الفيديو، دير واحد البحث جامعه بن منصور اغنى جامعه هنا عندنا مقارنة مع جامعات اخرين، ولكن حنا كنشوفوا جامعات اخرين وقال منا ما يوصلونا حتى في ياك، وهما زايدين عندنا في شي حوايج حنا ما واصلين لهم، ياك. هاك دابا جامعه بن منصور مع جامعه سيدي محمد الاحمر اللي بعيدة علينا ب 14 كيلومتر. هذيك جامعه سيدي محمد الاحمر احسن منا ب 1000 درجه، والله الا احسن منا ب 1000 درجه. الدواور اللي كينتميو للجامعة، الشوانط، الطرقان كادي، كلشي مقادد، كاين لابيلونسات، كاين شي 4 ولا 5، كاين نقوله بزاف، الدراري كيمشيو فراحتهم مرتاحين في ديك الجامعة مقارنة مع الجامعة ديالنا حنا. يعني الخلل كاين فين؟ الخلل كاين في المسؤولين ديال من؟ ديال الجامعة. صافي كاين داكشي، حنا لقينا دابا الخلل فين؟ الجامعة ديال بن منصور، ديال بن منصور. صافي السي سعيد، تبارك الله عليك اخي سعيد، الله يحفظك. شكرا، وكنشكروك جزيل الشكر. الشكر اللي كنت حيت قناة زاوية مختلفة، الله يحفظك. كنشكروا قناة زاوية مختلفة، زوايا مختلفة، زوايا مختلفة على هاد الزيارة اللي دارت. شكرا بزاف، وكنتمناو يكون شي تغيير، نتمناو ان شاء الله التوفيق للجميع. ودابا الانتخابات راه باقي شوية، ولكن هذا هو شعبنا حنا، يعني شعبنا داير خص تحيد ديك الامور ديال التصويت من العقلية ديال المحاباه، لان حنا كنحشموا. ولكن فهمتي. ما خصهاش تكون. هو راه هذاك الشيء اللي غادي. نفوت على اللي غيخدمني وغيخدم القرية وغيخدم بزاف. وراه واخا هكاك دابا، واخا ما يديرش ليه سميتو الكار وداك الشيء، ويجي وغيقول لك كذا ويقول لي راك عارفه ديالنا انت ديالنا، يقول لي هو صافي صافي صافي. صافي عسير اللي كيبيع راسو. ديالنا غير يبيع غير الحشمة، هو فلان ديالنا وهذا. هذيك الثقافة ديال دابا، البنية الثقافية ديالنا هي المشكلة ديالنا. خصنا نغيروا. ايوا ان شاء الله خصها التغيير. دابا هذيك الحشمة وهذه خصها تكون في حوايج اخرين، حدود، ماشي في التدبير ديال، ماشي في التدبير ديال القرية ولا كذا وتا، هذيك ما خصهاش تكون. ايوا هادشي ما كان. والله يحفظك اخويا سعيد، شكرا جزيلا. شكرا لك انت. الله يحفظك. قناة.